انت حاطط هون بسطة؟ ليش فاتح بسطة والله نسوي السفر ونعيش اولادنا وعيالنا. شغل ما في، مازوت ما في، بنزين ما في، كهرباء ما في، خبز ما في، عم 4 ساعات على الفرن. شلون ناخذ 25 ورقة خبز؟ هاي قاعد هون بالمحل تحتي فوق مني بناية مضروبة. يعني مستهدفين انتو بالمدينة؟ بالمدينة. طيب شو حال البلد يعني؟ عم تنقصف، عم تنضرب؟ بالهاوي وبالطيران. بالمدفعية الثقيلة. بالمدفعية. في عدمانين. لتر المازوت ب90 ورقة. شكرا.